إن الدعاء والبلاء ليترافقان إلى يوم القيامة. إن الدعاء ليرد البلاء وقد أبرم إبراما، كما ورد عن الإمام الكاظم عليه السلام قوله: عليكم بالدعاء فإن الدعاء لله والطلب إلى الله يرد البلاء. وقد قدر وقضي ولم يبق إلا إنفاقه. فإذا دعي الله عز وجل وسئل صرف البلاء صرفا، كما أن المعافى منا أحق بالدعاء من المبتلى، وهذا ما أوضحه